قيمة وقامة، الشاعر المبدع عبقري الزجل والشعر والسخرية سي وعز صنعاوي. بك نكمل في الرسم عاوتاني. طابلو حطيت الشتاء وحطيت الألوان، وترسم لوحة تكون في الكوان. قلت لك أنا حطيت الشتاء وحطيت الألوان وترسم لوحة تكون في الكوان، ورسمت راسي عنطر ورسمت حدايا حبلة، ودرت الحاجب قوس والشفار زعما نبلة، ورسمت راسي تنصلي وكانت المرأة قبلة. قلت لك حطيت شيتا وحطيت الوان، قلت ترسم لوحة تكون في الكوان، ورسمت راسي عنطر ورسمت حدايا عبلة، ودرت الحاجب قوس والشفار زعما نبلة، ورسمت راسي تنصلي ورسمت المرأة قبلة. ودخل صاحبي لي من الإخوان، شاف اللوحة اللي في الكوان، قال لي مزيان تكون عنطر لكن حشومة تبين حداك عبلة، ودير من الحاجب قوس ومدي لينا من شفار نبلة، من حقك تصلي لكن حرام تكون المرأة قبلة. وقلت على صاحبي اللي من الإخوان، شاف اللوحة اللي في الكوان، ورأيه رأي تاني نعود نرسم له اللوحة من تاني. ورسمت راسي عنطر ورسمت حدايا عبلة، ودرت الحاجب قوس والشفار زعما نبلة، ورسمت راسي تنصلي وخليت المرأة قبلها. مرة تكون قاعد في الليل، هذا ديما في الليل، وحدة الليل جوج الليل، عندك افتح لك الله وعندك الويفي مزيان، تصيفط ميساجات، الشتا تتصب تحت الكاش سخون، وعارف الميساج مع الوحدة لما تيمشي، ما تقوليش الوالدة ولا تأكد، حتى واحد ما غيتيقف. البارح كان الشتا، البارح كانت الشتاء والجو في الخلاصة بارد، قلت لك البارح كانت الشتاء والجو في الخلا بارد، أنا رسلت ميساج مصلح بيه بسارد، قلت لك البارح كانت الشتاء والجو في الخلا بارد، أنا رسلت ميساج وصلح بيه بسارد، حتى حرف ما بقى حدا خوه، تلف أمه وتلف على أبوه، قول الميساج وصل مفارد، حتى الميساج اللي فات طيح منه الريح شي حريفات، طيح أم من جد أم، وطيح أ اللي حدا أم، قول الميساج وصل ناقص، الحرف اللي تجلى راه نجم بيت في السما يتراقص، وإلا كان شوفك مع شوفي مخالف، طلع للسما، طلع للسما، شوف شحال من ميساج تالف. كل مدينة عندها كركوز، أما غيونيت ما تيتحركش، هو عد باله هو اللي تيتحرك، هو اللي تيحركو، أما غيونيت تيلي كيدي تيلي كيدي باغ ليترونجي تيلي كيدي باغ نوتر هوم جو سي با موا، مي ألوغ توجور هنا أما غيونيت بين ضحكي وبكايا، حرت منين نبدا القصة وكيف نجلت الحكاية، بين ضحكي وبكايا، حرت منين نبدا القصة وكيف نجلك البداية، هي حكاية فيها أنا فيها أنت فيها حتى أنتايا، في الأول بديت جمعت شي حريفات وعديت، كان القلمونيس وكانت الورقة عزبة هدايا، قلت من حرقتي نبدا، قلت علاش من حرقتكم ما تكونش البداية، أحي منين تتكون البداية؟ وغير البارح قلت نبدأ ونبت الرقيب حدايا، شتروس مقطوعة والدم محق نضايا، قلت نبدأ نهدى نهدى نبدأ نبدأ نهدى ندير غرزة ندير نفدا، ورجع من تاني نبدأ وجع الكتابة يطول يطول، ونرجع ونقول أحي منين تتكون البداية؟ هي حكاية كركوز، هي حكاية خيط من الشعر تلاح جوف المرايا، هي حكاية حفنة مبرعة حكاية قومان عرايا، هي حكاية وطن تلف إنسان، هي حكاية إنسان تلف راس الحكاية، أحي منين تتكون البداية؟ هي حكاية كركوز بالكركوز، عاش مشرع
معزوز، كان فين ما مد رجلو يدوز، كان فين ما مد ايدو يحوز، كانت الغنم تدز راسها وتعطيه الصوف. الصوف يا الصوف، الصوف غير معنى ومعاني، من الصوف قوم ربحات وفي الصوف قومان تعاني. وصوفنا اللي كانت نوادر وجبال، ديك اللي نتفها الراي والقبال، ونتفت هذيك الصوتة اللي على البال. وصوفنا كانت غير حلم قبل ما نحلموه دبال، حلم قبيلة ركبت على الهبال، باعت صوفها وجلست على الكبال، شوي تكدد تمص وتلدد وتقول شتي هنا كنا قبيلة على بال. وكل قبيلة عندها كركوز مقدماه، وكل كركوز عنده شدنا خيوط مخدماه، واللي يتكلم في الكركوز ها ويلي تيبرني على عماه، ياك الكركوز سرق ارض ربي اليوم رجع بغا يدي سمان. هاكو هاكو الحكاية، هاكو الحكاية، الحكاية كملوا هالتومة، راها راها في جلدكم موشومة، راها راها في بلادكم مرشومة، وياك يكتبوا عليكم ويقولوا لكم راه الكمالة حشومة، وياك يقولوا لكم راه الكمالة حشومة. جيت من مدينة هذه اليامات الواد دارينا كلشي، تمس الواد شتو ممسخ لأنه ما بقاوش الحوايج، هربت غا الكتوبة وكلشي مشى، اللي تيهجم عليك الواد صعيب، وصعيبة نرجعو للذكريات ملي نكونو دراري صغار، صعيبة نحسو بالألم ونحسو بالمرارة وحنا في الدوار. هذا اللي تيرسم لي الصورة أنا فين فايت العرض قاعد شحال، ما تتصور معليش ديما تا هي هزينا في الكهرباء هزينا وعزونا مشوار مشى للمدينة وقاو تصويرة أول مرة أنا غنقول لك والله ما عرفت واش كبير في السن ولا صغير. أول مرة غتشريو بابي جيني ها يقول لك بوعزتي خاسر الهضرة أنا ما تخاصوش الهضرة تنتقلوا عليهم في التاريخ كاين ما عرفناش امتى كانت الكابينه الاولى الطواليط الاولى كنا عندنا الدار وكنا تنزوق الطواليط ولكن حتى واحد ما فكر هذاك البابيجين امتى جا امتى زعمنا وشريناه ما نكذبش عليكم انا انتم مزيان انا تمشي عند مول الحال وتنقول له اعطيني واحد الحك ديال الماطيشه اعطيني واحد القالب ديال السكر اعطيني واحد الماكيه تاع اتاي تنهبط الفولين واعطيني واحد البابيجين تنقول له وملي تيشوف فيا تنقول له لا غير الدراري بحال انا ما تنمسحش الدراري تيمسحوا شي حاجه عادي تنتقلقوا منها ما عرفت علاش قال لك حنا قال لك حنا ما مربيين شوفينا بصارة قال لك حنا ما مربيين شوفينا بصارة انا وكلبي ديدي واحمد ولد ميمون واختو ساره حيت نهار الحد ما كان يحكمنا حد نصبحوا ونضلوا في زبالة النصارى إلا سبقنا نقولوا ربحنا وإلا سبقونا تكون خسارة نفطروا بحلوى وشياط الدانون ونص ليمونة كانت في عصارة نهبش نهبش دجاج حنا قول حنا حبش كل شي مدهي في الهبيش زبل قاصح وزبل هشيش زبل مدفون وصرة عامرة ريش ونهبش نهبش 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 برجلي نهبش بيدي نهبش انا يهبش كلبي ديدي نهبش وانا ساكت نهبش وانا داوي ومره لقيت موس ديال الحسانه وزنبيل الخاوي نعقل مره لقيت فامس ديال العيالات والله ما كنت نعرفه ديال العيالات لقيت فلوس عشرة مع شي ريالات ومره مره لقى بابا يجيني ملي نشمو النعاس يجيني ونخاف نحلم نحلم في حلمتي نسيح ونخاف نحلم ومن حلمتي نطيح ونحلم حتى حنا ولات عندنا طواليط وحتى حنا شارين كارت المسيح ونفيق نلقى حشره فيدي وهو على حشره تلقى فيدي قد راس كلبي ديدي عوجه وماضيه شوي حاميه وحاره تكوي عوجة ومادية شوي حامية وحارة تكوي غنحط على قاعي ونقول علاش علاش هما يتبرعوا في الرطوبية وحنا قاعنا تنجر علاش هما يشيو كارت وحنا أمة أمة مكتوب عليها الحجر
قلت لك غنمشي في وسط المدينه الصغيره ما عندناش فين ندور وفين نتساراو. ثم دابا راه تخرجوا مزيان، لان خرجنا في الليل مصيبه، خرجنا في النهار مصيبه. مره كانت امي تديني الروضه النصارى، كانت الروضه ديال النصارى احسن حاجه عندنا في المدينه، هي اللي فيها الورد. ومره تنقولوا مصابك وكنا غبيتين ومدفونين مع هادو وما نكونوش حيين في الدوار. روضتنا حنا ما منظماش، ما عرفتش علاش ما تنظموش، نظموا حتى الحيين ما بقى الموتى. بعد مرات تمشي ترحم على خالك ولا على جدك وتترحم وتتصدق وتيجي شي هذاك مول الروضه تينغد تقول لا هذاك راه ماشي جدك، راه جدك مدفون، داك الشيء مشى خاوي. هما كلشي منظم، حتى الروضه حتى الموت منظمه. انا ما نهضرش على الروضه ديالنا، خليها هي تبان لكم كيفاش دايره. نهضروا على الروضه ديال الاخرين، حيت الاخرين ما منظمين، شو روضتهم خايله. كانت نقام الدوار، قولي كانت مفنه كانت خوار. قلت لك لو تنصاره كانت نقام الدوار، قول كانت مفنه كانت خوار، حيت القبور مستفه مزوقه بالنوار. وش واحد الرخام عريضه مكتوبه بحروف غليظه، وكل قبر كتبوا لي محلاه، حيت بنا مرتو وسبي بيت مولاه. قلت لك لو تنصاره كانت نقام الدوار، كنت مفنة قول كانت خوار، حيت القبور مستفة مزوقة بالنوار، وشواهد الرخام عريضة مكتوبة بحروف غليظة، وكل قبر كنت تقول يا محلاه، حيت ابن مرتو وسمية مولاه. والناس اللي موت كانت عابرة، دايرين صور وصفصاف وصابرة، وعساس حاضر ديما ديما، والموت الموت ما تبقاش قيمة، والموتة واخا موتة كانت باقا عندها قيمة. وتكرمنا كان جردة، علاش تقبر جديد محطوطة عليه ورقة؟ والرحمه بالقبر حاضت تما شاطت، وعيني في الروضه جالت، يدي على القبر مات وخطفت الورده وقلت جري، واش هي ما تجري، جري ما تجري، جري ما تجري. كانت الورده جديده باقا تبي، انا وصلت للبراكه قول نقزت الدري، وجبت الورده من كمي بالزربه هديتها لامي، امي ضحكت حتى بانو سنان، علقتني بحب وحنان، ونسات البربه ونسات الكسكاس، وشدت الوريده حطتها في الكاس. الله الله، حتى احنا عندنا بحال الناس، عندنا وريده وعندنا كاس. كنت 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 قبر جديد محطوط عليه وريدة، والرحمة بالقبر حاطت دمعة تما شاطت، وعيني في الروضة جالت يجي على الوردة مات، خطفت الوردة وقلت شري اجل قبل كانت الوردة جديدة باقا تدري. انا وصلت للبراكة قولي نقزت الدري، وجبت الوردة من كمي بالزربة هديتها لامي، امي ضحكت حتى بانو سنان، علقتني بحب وحنان، ونسيت البيضة ونسيت الكسكاس، وشدت الوريدة حطتها في الكاس. الله الله، حتى حنا عندنا بحال الناس، عندنا وريدة عندنا كاس. خاصني نبقى نقرا في الجورنال، امي في التريكو تضرب، وجدة تاكل تضحك وتشرب، وانا بحال لي زونفون نلعب قدام الشيميني، اختي يا سلام لابسه ميني. حلقة نصرانية، فكرة برانية، جبتها من راسي، جبتها من قلبي الكبير، جبتها من ليفغ انشيان كيسيليغ. لكن قبل ما تلفت لامي وبابا، انا قبل ما تلفت لامي وبابا سنة هاد الفيلم طلعت الكتابه، جابوا ناري باللي تيجي با تقول عجاجه، وبا فروج امي قدام دجاجه، وبا خازن في قلبه مخزونه حاجه، قدامنا دف قلبه ورمى الورده وهرس الكاس، وبا كان قاصح وبا كان معكاس. تو اكون خلانا بحال النصارى، عندنا وريدة عيش معنا في الكاس. من علمتني نكتب، علمتني نكتب ماشي حيت قاري، علمتني نكتبها من ما كانش عندنا ما ناكلو، مرة مرة تشد داك الخبز كارم وداك الشيء اللي شاط تدير به شي ما عرفت واش ناوي، ما عندهاش سمية هذيك ما كانش كنا ناكل، ما هذي راه بعينيها عندنا حنا. وفعلا فالان بديت تنشد هذوك الحوايج اللي ما تنديوهاش فيهم، هذوك اشياء متلاشيه واشياء ونكتبوا بها نص جمالي، نص ماطر، نص نتعرى ونعرى الاخرين من اجل الوصول الى حقيقه
ما عرفتش واش في الشعر كاين الحقيقه ولا ما كاينش، ولكن انا كنت نوصلوا لواحد المتعه، متعه فنيه. مره مراتي تيمرض لي الدري، والله اخويا ما كذب عليكم بحراره بزاف، تيمرض الدري و تديه باش نحيدو ديك السخانه، وانتم عارفين دواء واحد تاع السخانه اللي كاين. قلت لي انا ما درتوش، انا متفق معك اذا بقات فيك الحراره لحد الان. قبل ما تعرف الحراره خاصك تعبر الحراره، وباش تعبر الحراره خاصك ميزان الحراره. المشكله بس ميزان الحراره يعطيك الحراره، خاصه يدار في براس الحراره. ومرة والله ما نكذبش، مرة تقول لمرتك وولدك مسكين فيه الحرارة، وتتفرح وتقول لمرتك شوفي القلب واش دخل. بريئين مثلا نضحكوا، والله مثلا نضحكوا، وتقول اه الحمد لله راه دخل. الدنيا مشرارة ورماتك في بحور التين. دابا غنحولوها للسخرية، ما كانتش سخرية، كانت عادية، حولوها للسخرية. غنزيدو عليها جملة واحدة، ترابيزة واحدة نزيدوها. كما توزن حرارة الأفراد، توزن حرارة الشعوب. أي ولات مشكلة. تحولت وتقلبت ولات مشكلة. الدنيا مشرارة ورماتك في بحور التيه. قلت لك الدنيا مشرارة ورماتك في بحور التيه، حيت نزاتك ميزان الحرارة ونسيتي أول مرة فين درتيه. قلت لك الدنيا مشرارة ورماتك في بحور التيه، ونساتك ميزان الحرارة ونسيتي أول مرة فين درتيه. لا لا ماشي تحت ماشي طرارة، ياك الميزان تا بعينك شتيه. ومرقم بيد مرقم، فيه فرح بحزن ملقم، حنا نقولو مغسول لكن الطبيب يقول معقم. ميزان حنا ماشي بحال ميزان الرباط، حيت هما سيول وحنا صباط، كان ميزانو متمص ويدار تحت الباط. قلت لك ميزان احنا ماشي بحال ميزان الرباط، حيت هما سيول وحنا صباط، كان ميزان متمص ويدار تحت الباط. وحنا هاد الميزان في بلادنا زلعوه، الخبار خاص حنا شنعوه، واش المدينة تتمصو وحنا تنطلعو. الطبيب خمم ودوا، والفرملي زمم ودوا، قالوا لي القالب هو الدواء. والقلب رطب رطب كطوبة الحرير، وبيد كيلو الفرارة، وحنا الحمد لله إلى طلع القالب، والحمد لله إلى نزلت الحارة. تحية كبيرة للشاعر الكبير سي بوعزة الصنعاوي، فارس السخرية بدون منازع. الكتاب راه تيتبع لي، ما عندناش ماشي على المركوب رجع. سيد السخرية والزجاج سي بوعزة الصنعاوي.